Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir épreuve de français, session 2, épreuve 1, niveau 3e année primaire. سنرى يا أصدقائي في إطار استعدادات الامتحانات الدورة الثانية سنرى الامتحان الأول الدورة الثانية لما يسمى بالمرحلة الثالثة للمستوى الثالث ابتدائي وسنرى في هذا الامتحان compréhension de l'écrit. بالنسبة للcompréhension de l'écrit كيكون فيه لو تكست و لي كيسيون يعني نص وأسئلة. يعني في البداية خصنا نقراو النص قراءة متأنية ونفهمو من بعد نجاوبو على الأسئلة. أبدأ بقراءة النص. Le menuisier. Le menuisier travaille dans son atelier et il fabrique beaucoup d'objets en bois. Des armoires, des tables, des chaises, des portes, des fenêtres. Pour fabriquer une armoire, le menuisier choisit le bois qu'il faut. Ensuite, il mesure et découpe des planches à l'aide d'une scie, puis il utilise de la colle pour bois et des clous pour les assembler en suivant le plan. Enfin, elle passe une couche de peinture ou de vernis. Ok. قراءة ثانية لفهم النص. Le menuisier. Le menuisier travaille dans son atelier. Il fabrique beaucoup d'objets en bois. Des armoires, des tables, des chaises, des portes, des fenêtres. Pour fabriquer une armoire, le menuisier choisit le bois qu'il faut. Ensuite, elle mesure et découpe des planches à l'aide d'une scie. Puis, il utilise de la colle pour bois et des clous pour les assembler en suivant le plan. Enfin, il passe une couche de peinture ou de vernis. بالنسبة للتكست هو كيتحدث على المنويزيي ولا هو النجار. وبالنسبة قالك المنويزيي travaille dans son atelier كيخدم في المكان ديالو لاتولي ديالو مكان جارة فين كيعمل كيخدمه ديالو. الفابريك شنو كيصنع بزاف ديال الاشياء من الخشب بحال يعني البلاكارات دي طابل طابلة كراسة دي شيز دي بورت يعني ابواب دي فينيتر نوافذ. وباش كيصنع مثلا هاد الاشياء يعني بور فابريكي مثلا اون ارموار يعني ماريو اشنو كيعمل لو مينيزيي شنو كيختار لو بوا كيختار الخشب من بعد يعني كياخذ القياسات وكيقطع هذاك الخشب دي بلونش اطراف بواسطه المنشار سي من بعد كيستعمل الكولا باش كيلصق وكيستعمل المسامر باش كيجمع داكشي كامل من بعد كيدوز عليهم كوش ديال الصباغه يعني كوش دو بانتور اي الفيرني. اوكي الوغ اول نداو بالسؤال الاول كيلي لو تيتر دو تكست. الوغ بالنسبه لو تيتر دو تكست لو تيتر دو تكست كيكون فين كيكون في اوكي في البدايه ديال النص يعني العنوان سهل باش كنخرجو كيكون بدايه قبل ما يبدا النص كيكون عندي العنوان وكيكون الشكل ديالو مختلف على النص وكيكون لا طاي ديالو كبر من النص. يعني لو تيتر دو تكست هو لو menuisier. alors نكتبو لو تيتر دو تكست سي كوا. alors لو تيتر دو تكست هو لو menuisier. très bien. غنمشيو للسؤال الثاني. où travaille le menuisier. شنو السؤال وقال لك انتور لا بون ريبونس يعني غندور على الجواب الصحيح. يعني où travaille le menuisier فين كيشتغل هاد النجار لو menuisier. قال لك dans le jardin dans l'atelier dans l'école. ديجا في النص شنو قالنا le menuisier travaille dans son atelier يعني الجواب الصحيح هو dans l'atelier يعني ماشي في الجردان ما فيش في المدرسه مي dans l'atelier يعني غندور على dans l'atelier هو الجواب الصحيح. très bien. نمشيو للسؤال 3. avec quel objet le menuisier découpe le bois. souligne la bonne réponse. les ciseaux le scie le couteau. alors قال لك هنايا باش لو menuisier كيقطع الخشب وقال لك سطر على الجواب الصحيح. سيزو هو المقص لو كوتون هو الموس وكيبقى لنا السي وديجا رجعنا النص الميزور اي ديكوب دي بلونش ا ليد دون سي هو المنشار يعني الجواب الصحيح هو لو سي وغنسطر على الجواب الصحيح. تري بيان. نمشيو سؤال 4. barre l'intrus dans chaque liste des armoires des tables des chaises des vêtements des fenêtres. وفي لا ليست الثانيه لو سي ولا كول ولي كلو ولي تيسي ولي فيرني. اوكي شنو هي باغ لانتري دون شاك ليست. عقلوا لانتري هي الكلمه الداخله في اللائحه يعني كيكون كيعطونا مجموعه ديال الكلمات وكيقول لنا شطبوا على الكلمه الداخله اللي ما كتنتميش لهاد المجموعه. نبداو المجموعه الاولى. اوكي غنمشيو دي زارموار دي طابل دي شيز دي فيتمون دي فينيتر. لي زارموار
اوكي. لي تابل هما لي تابل يعني طبله، لي شيز كراسه، لي فونيتر نوافذ، وكاين لي فيتمون. الوغ هادو كلهم لي فونيتر ولي تابل ولي شاز ولي شيز ولي زارموار كلهم مصنوعين من الخشب. لي فيتمون هو من الثوب تيسي. الوغ هذه هي الكلمه الدخيله لي فيتمون وشطب عليها. تري بيان. نمشي لا ليست الثانيه. لو سي، لا كول، لي كلو، لو تيسو، لو فيرني. الوغ هادو هما كاع الادوات اللي كيستعمل النجار باش كيخدم. السي منشار، الكل الساق، الكلو هما المسامار، ولو فيرني الفيرني. تيسيو هو الثوب، يعني ما كيستعملوش النجار، هذا بالنسبه للطايور. الوغ الكلمه الداخله هي لو تيسيو. تري بيان. نمشيو لاخر سؤال اللي هو فري او فو. الوغ بالنسبه للسؤال 5، répond par vrai ou faux en mettant une croix dans la case convenable. يعني هنا نقرا الجمله ونعمل اكس اما في فري صحيح او فو خطا. le menuisier coupe le tissu, le menuisier crée des vêtements, le menuisier rabote le bois. يلا نمشيو نشوفوا الجواب الصحيح. لو مينويزي كوب لو تيسي، المينويزي النجار ماشي كيقطع الثوب، هذا بالنسبه للطيور. الوغ الجواب هنايا فو خطا. لو مينويزي كري دي فيتمون، كيصنع الاسويه، كيصنع ملابس. لا، هذا بالنسبه للطيور اوسي. الوغ هنا كذلك الجواب خطا. ولو مينويزي غابوت لو بو، بيان سور المينويزي كيخدم بهذا، كيخدم بالخشب. الوغ هنايا وكيقطع الخشب اكسيتيرا. انا الجواب هنايا صحيح فري. الوغ هنايا الجواب اللي صحيح هو لو مينويزي غابوت لو بوا، هو الجواب الصحيح. نتمنى نكون فتكم بهذا التصحيح، وشكرا والى اللقاء، وحد سعيد للجميع.